Coucou، السلام عليكم. باش ما نطولش عليكم اليوم في الفيديو وما يكونش فيه بزاف ديال les détails، غادي نشارك معكم غير هكا vite fait شهيوات ولا الحويجات اللي غادي نديرو ان شاء الله في الفطور ديال العيد. هنايا كيف ما كتشوفوا راه غادي نخلط كيك عادية باش بلا ما نبدا نكثر على راسي، كيك ديال vanille normale، ما غنديرها لا بشوكولا لا والو. غادي نطرب البيض كيف ما كتشوفوا. المقادير راهما العاديين ديال الكيك، ما فيه حتى شي حاجة spéciale. ما بغيتش نبدا نكثر عليا في الحوايج حيت غادي ندير واحد 3 الحويجات ولا 4 في هاد la vidéo هادي، ما بغيتش نطول في داكشي بزاف اولا ندير شي حاجة اللي هي معقدة ولا مقادير اللي معقدة. Donc داكشي اللي كيديروه في جميع الاسر المغربية. ها هي خلطتها دغيا دغيا. والبنات هنا تيعاونوني، قال لك والو نصوبوا معاك حيت اليوم ما مصوبه لا فطور لا والو ديال رمضان، donc مخلياهم معايا في الكوزينة، ما عنديش الروينه بزاف. خلط وكيف ما شفتوا راه شفتوا عنبوره هي اللي دهنات هاد ال moule الكبير، ولينا هي اللي دهنات ال moule الصغير باش ندير ليهم خاطرهم، كل وحده كنعطيها دير حاجة. وراه في المقادير راه اللي يوريكم، هادي بغات تخوي الخماره، هادي بغات دير البيض، هادي المهم ساعده معاهم حتى وجدنا هاد الكيكه ديالنا. ها هي دابا غادي ندخلها للفران، راها موجودة صافي، راه غادي طيب ونحيدها. دزت هنايا صوب تيراميسو، هذا من الحوايج اللي كيجيني بنين ولذيذ وساهل و vite fait تيتصوب صافي. حتى هو كندردروا الكاكاو ديالو وندخلو للثلاجه يبرد، يعني كيوجد بسرعة ما تحتاج ليه كاع الوقت بزاف. تهنيت منه ودرت معاهم حريشات حتى هما راه déjà مشاركة معاكم في القناة. Donc هادشي اللي درت. السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيا الضحكة، ما عرفتش فيا الضحكة، لقيتاش كنغبر حتى كنقد راسي عاد تنجي. المهم كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة ولاباس عليكم وصحتكم كلها بخير وعائلتكم وحبابكم وما عز عليكم، ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير ومبروك عواشركم، الله يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. اليوم راه نهار الاخر رمضان بالسلامة، ودغيا مشى داك النهار قلنا راه ما عرفت فوقاش رمضان، واش غدا ولا بعد غدا غنصوموا، ها هو ثاني دغيا سبحان الله العظيم طار، ها هو العيد. ايوا اليوم حنايا خارجين، كتسمعوا الاذان واش باقي كيتسمع؟ تيأذن المغرب، راه دابا وقيت الفطور. اليوم حنا درنا واحد ال système هذا العام زوين وحق الله حتى داك العام. وهذا العام كاع اكثر. حتى الفطور ديال غدا ان شاء الله، فطور غدا يعني العيد صوبناه دابا، صوبناه مع وقيت هذا الفطور ديال رمضان. والفطور ما صوبناش حيت غنمشيو نفطروا على برا. اشنو درنا؟ نوريكم ال système. حنا داك التخمال وديك حيد وهذا بديناه من نص الاخر رمضان، يعني في دوك le week-end كنهزو حاجة كنصبنوا الطليمطات بشوية بشوية صافي، حيدنا علينا الشقا وهذا دغيا. وشنو درنا؟ قلنا في هذا النهار الاخر ديال الفطور ما نوجدوش فطور، كوموندينا فطور على برا، يعني نمشيو نفطروا في ال resto وزعما في هذا النهار نستغلوه نصوبوا ضفيراتنا، نقادو شعرنا، نقادو اللي بغيت تقادي شي حاله وهكا. وبلاصه الفطور صوبنا الفطور ديال غد ليه، غتكونوا فهمتوني. المهم باش نبريباريو كلشي بقات لينا غير حنينيه ان شاء الله بحول الله مع قوته. مور الفطور فاش نفطروا دابا في ال resto، داك الساعة نمشيو عند النقاشه نناقشوا غير صبية خفيفة الباروك وصافي، الا كتب الله صافي نكونوا مهنيين، يعني ما غادي نشقاو ما غنديروا حتى شي حاجة دابا في هاد العشية، غادي نجلسوا ولا بغينا نخرجوا نضربوا دويره ولا، المهم كيكون النهار ديالنا. هادشي اللي كاين، ملي كتحيدي عليك كلشي بكري كتكوني هي هذيك 5 5. ايوا المهم دابا المغرب راه اذن وانا باقا كان امي مكتوب لي هو يلاه تلقينا وانت بلا ضرني بلا بلا ظهري. بلا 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 بلا. يلاه المهم يلاه معنا غادي نمشيو نفطروا ان شاء الله، نفطروا مجموعين كاملين العائلة، راه حنا ريزيرفينا بلاصتنا كاملة تما في ال resto، نفطروا ان شاء الله ونتلاقاو من بعد. كرواسون. علاش مشيتي؟ ايوا الحمد لله فطرنا، ما كاين ما احسن انك كتفطر وتنوض طويل ما تجمع طفله ما جوج الموال بخير. المهم الحمد لله فطور كان صراحة غزال، فطرنا شبعنا الحمد لله، كان varié ب les salades، بالطويجنات، بكلشي، كان صراحة زوين تبارك الله ما شاء الله. وحنا جالسين كنفطروا عيطت لنا النقاشه، قالت لي وصافي دارت معنا الوقت بالضبط باش نمشيو ننقشوا. دارت معنا ديك ال11، قلنا لها مخيرة مزيانه. دابا حنا فطرنا، نمشيو للدار نجلسوا شويه، نعاود دوك الافلام اللي كنتفرجوا فيهم في يوتيوب، وال11 ان شاء الله نمشيو ننقشوا ونديكم معايا. déjà دابا راه 10 واقيلا. 10 من واحد السويعه. جابوا هنا. نعم. لا لا لا. هذيك الطابلة يقول الباب الحرس. لكن عندها. لا، باقا كريم. ما باعهاش حيت كان كاتب عليها البيع. كانت كتبغي 18. هاد البراسيه تتبقى واحد. انا كنت من اللي خالتك غنقول. ما خلاتهم. على ما بغاتش. قالت لي دخلوا عندنا، قلت لها ما نسلمش عليكم، ها دخلوا. انا ما نسلمش عليكم، عارف. ها دخلوا. أصلا مش كنت باغا تدخلوا عندنا؟ ها. باغا تدخلوا عندنا؟ ما سمعتكش. مش كنت باغا تدخلوا عندنا؟ فاش كنا بغينا ندخلوا على هذيك داركم. أقول. ها. أقول. هذا المهم راه بحال راه ما ندخلش حدا، راه مخاصم انا وياها. مالكي؟ بقولي. نقول. إيه. قلت لك ماشي داركم، غادي كنا غندخلوا دابا، لا داركم. المهم حنايا سالينا، دخلنا للدار، صراحة نقيشات زوينين. باش كتعجبك غير كتجلسي كتقول لك واش عندك شي موديل، الا عندك شي موديل هكا كتبغي تديري بحالو كتحطي ليها، كدير لك رسيمه بحال اللي عندك. ما عندكش، عندك ساعة نقش لك هي من عندها. وميمه حتى هي جا هذاك الشيء غزال زوين. قلت لكم هذا ال système اللي درنا هذا العام impeccable. صوبنا ضفرنا على تيساع فطور. دابا حنا راه فطورنا موجود. كوزينتنا مجموعة. الكيك ديالنا، الكوزينة مجموعه، كلشي مغسول، كلشي نقي، كوزينه مجموعه، كلشي مجموع. سالينا بكري صافي، غادي نجلسوا دابا في حالنا شويه، نجمعوا شي شويه، نعقلوا على روسنا صافي ونعسوا ان شاء الله. يصبح يفتح ان شاء الله غدا العيد. المهم هادشي اللي بغيت نشارك معكم، التجهيزات، حنا التحضيرات ديال العيد هما هادو ديالنا. ضروري اي واحد كيبغي يدير الباروك وشي يبغي يدير قاد شوية راسو. المهم هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم بزاف، غادي نهي لكم الفيديو هنايا ونقول لكم ما تنساوش ديما تهلاو في راسكم.